السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا غراتان ديال لي زونديف مع شرائح ديال البيبي مقليين ومع شويه ديال المعكرونه بصلصه البيشاميل والثوم. ومن طبيعه الحال ضمن حديث مغزل اليوم غادي نشوفوا الافعال اللي غادي نختاروا فيهم او اللي عندنا مشكل في الاختيار واش كنستعملوهم بلوكسيليير اتر ولا بلوكسيليير افوار. تبعوا معايا حتى للنهايه وفرجه ممتعه ان شاء الله. مساء الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان في امان الله. مرحبا بكم عندي في قناه مدام يعقوبي ومرحبا بيا عندكم على كل شاشه. فالوصفه ديال اليوم ان شاء الله غادي نديروا شويه ديال لي زانديف اونغولي كيفاش كيسميوهم، دي ترانش ديال الفومي ديال البولي فومي اولا بحال هكا. سي دو لا شاركوتري هكذا كيكونوا دي بلوك وكيتقطعوا رقاقين، كنشريوهم من عند الجزار هكذا موجودين، اولا كيكونوا في علب مسدودين سوفيد وكنستعملوهم في هذه الوصفه هذه ديال لي زونديف اللي غادي يدخلوا من بعد للفران مع شويه ديال لا بيشاميل. فغادي نسلقوا هاد لي زونديف شويه ديال الماء والملح، ومن بعد غادي نعطيكم فكره على الدرس ديال اليوم ان شاء الله، هو كيفاش غادي نفرقوا ما بين الافعال اللي كتكونجوغا بلوكسيليير اتر و لوكسيليير افوار. انا من الناس اللي كان عندي مشكل واش نستعمل في لا كونجوغاسيون ديالي لو فيرب اتر سي سا لو فيرب اتر ولا لوكسيليير بلوتو اتر ولا لوكسيليير افوار، ولكن الحمد لله لقيت لا سوليسيون وجاب الله التيسير وان شاء الله. هذا لو بوتي سيكري هذا جو في لو بارطاجي افيك فو باش نفرقوا كيفاش غادي نصاوبوا، كيفاش غادي نختاروا واش لوكسيليير اتر ولا لوكسيليير افوار، ووقتاش وشنو هما الافعال اللي كنحتاجوهم، واش هاد الافعال كيستعملوا فقط واحد من لي زوكسيليير بجوج او لا يقدروا يستعملوهم بجوج. وكذلك غادي نشوفوا لي زونديف كيفاش غادي يوجدوا. خليكم معايا وتشوفوا. اذا كيف ما قلنا غادي اليوم غادي نشوفوا لي زوكسيليير اتر لوكسيليير اتر ولوكسيليير افوار. غادي نديروا هادشي يتسلق في الماء سخون مع مليحه ونكملوا، لانه هو شويه مر لي زونديف كيخصو يتسلق باش كتخفف منه هذوك المروريه. فبالنسبه لي زوكسيليير الطريقه هي بسيطه نوعا ما، ولكن يخصها غير واحد شويه ديال لا كونسونطراسيون. les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir كاين بزاف، ولكن شنو اللي كيهمنا حنايا هما نركزوا على الاقليه. فلوكسيليير افوار كاين واحد العدد قليل ديال الافعال اللي نقدروا نحفظوها ونعرفوها، هما اللي كتستعمل فيهم لوكسيليير اتر. اما ما تبقى من الافعال فكتكونجوغا باللوكسيليير افوار، وكاين قواعد استثنائيه غادي نشوفوها ان شاء الله في درس اخر، ولكن القاعده المهمه هو هذه. ركزوا معايا مزيان. اذا البنات باش نحلوا الاشكال ديال لوكسيليير اتر ولوكسيليير افوار كنا on va se concentrer sur les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être، لانهم قلال غادي نقدروا نزيروا عليهم ونحبسوهم ونحفظوهم، ومن بعد سو كي راست ا بار دي اكسبسيون من بعد غادي نشوفوهم في دروس اخرى غادي نجمعوهم جميعا في قفه واحده ونخليهم دو كوتي. فون فا اسيي جوست ديماجيني واحد لا سيتوياسيون. عندي طريفات ديال لدان شرائح غادي نملحهم ونبزرهم ونرش عليهم شويه ديال لي زيرب دو بروفانس. اذا قلنا غادي نتخيلوا واحد لا سيتوياسيون، اي مخلوق اللي مازال ما امرش الله سبحانه وتعالى انه يخرج للوجود كيكون في علم الغيب. دونك اول حاجه كتوقع لنا كمخلوقات هو ان حنا كنتزادوا فيرب ناتر. بعد ما كنتزادوا كنلقاو راسنا وسط او قدام باب الحياه. اش غادي نديروا؟ غادي ندخلوا غونطري. عندنا الفيرب اونطري اي غونطري، هادو غادي نشاركوهم بجوج باش ما يتلفوناش. غونطري اونطري اي رونطري. من بعد ما كنفوتوا الباب ديال الحياه خصنا نتمشاو، عندنا لو فيرب الي. من بعد غادي نوصلوا لواحد البلاصه، اكيد الا تمشينا غادي نوصلوا لواحد البلاصه الي اي بوي اريفي. لو فيرب اريفي. هاد البلاصه هادي عجيبه وغريبه،
فغادي نطلعوا مونتي نهبطوا ديسوندر يمكن يعجبنا الحال اون فا ريستي غادي نقنطوا غادي نبغيو ندورو نزيدو نكتشفوا شنو كاين venir et revenir غادي نشاركوهم بجوج نمشيو ونجيو passer et repasser يمكن يوقع لنا اشكال on va tomber on va se dire مع راسنا مابقيناش قادين on est devenu des vieux le verbe devenir اش غادي يوقع لنا تاني on va se lasser غادي نقنطو غادي نقولوا لا هادشي ما مسلكناش غادي نرجعوا في حالتنا le verbe retourner qui dit retourner va dire partir طلع له الزعاف غادي يمشي في حالته partir غادي نعاودو نخرجوا من نفس الباب يمكن اللي دخلنا منها غير من الجهه الاخرى le verbe sortir qui dit sortir من الحياه dit mourir إذن الأفعال اللي محصورة واللي معروفة qui se conjuguent بالauxiliaire être عندنا naître, entrer, rentrer, aller, arriver, monter, descendre, rester, venir, revenir, passer, repasser, tomber, devenir, retourner, partir, sortir et mourir. Il y a une exception, les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être et avoir à la fois. غادي نشوفوه في la vidéo الجاي ان شاء الله مع les verbes كذلك qui se conjuguent ومع عدد محصور qui se conjuguent les deux auxiliaires être et avoir à la fois وكل مرة كيكون عندهم un sens. اي فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لي زوكسيليير فهادشي غادي نزيد عليه واحد شويه ديال الحامض ومن بعد غادي ندوزو في الطحين ونقليه شويه ديال اللبن عليكم معايا ومن بعد ما تسلقوا لي زونديف ديالي غادي نصفيهم جو في لي زونغولي في هاد الطريفات ديال الدجاج فومي نحطهم في الصينيه اللي غادي تدخل الفران نزيد عليهم واحد شويه ديال لا بيشاميل واحد الرشيشه ديال الفرomage وندخلهم للفران اذا البنات من بعد ما عرفنا دابا لي فيرب اللي كيتكونجوغاو بلوكسيليير être قلنا naître entrer rentrer aller arriver monter descendre rester venir revenir passer, repasser, tomber, devenir, retourner, partir, sortir et mourir. غادي نضيفو شويه ديال الثوم شويه ديال المعكرونه اللي سلقتها في الماء والملح وصفيتها نضيف لها شويه ديال الثوم وندوزو نشوفو لا كونجيغيزون ديال لو فيرب مثلا entrer le passé composé le passé composé او الماضي القريب يعني اللي راه عاد غير هنا ماشي بعيد بزاف اللي بعيد بزاف او الماضي البعيد هو لامبارفي فاحنا غادي نهضروا غير على لو باسي كومبوزي او الماضي القريب alors بالنسبه لا كونجيغيزون ديال لو فيرب entrer في لو باسي كومبوزي le participe passé du verbe entrer هو entrer avec un E accent à la fin. On commence la conjugaison. Je suis entré, tu es entré, il ou elle est entré, nous sommes entrés, vous êtes entrés, ils ou elles sont entrés, le pluriel. كيف ما كتشوفوا بان التالي ديال لو فيرب entrer فيه ان او اكسون هو لو بارتيسيباسيون ديال لو فيرب entrer. الوغ اللي خاصنا نعرفوا فقط بان ملي كنستعملوا لوكسيليير être في لا كونجيغيزون فلو فيرب كيتاكوردا مع لو
برونون بيرسونيل اللي غادي معاه. فمثلا الا كنت انا انثى كنهضر فغادي نزيد ان او. القاعده اللي كنعرفوا في الشرع وفي الدين كيقول وللذكر مثل حظ الانثيين. ففي لا كونجيغيزون بلوكسيليير اتر كاين العكس، فالانثى هي اللي كتاخذ ان اي ان او، كنزيدوا لها او، وهذا كينطبق على جميع لي برونون بيرسونيل اللي كنستعملوا. فإلا كانت الانثى هي اللي كتهضر او لا كنهضروا على الانثى فضروري غادي نزيدوا ان او من بعد الاو اكسون، وكان اكورديوها الا كان في البلوريال. فمثلا نو سوم زونطري فغادي نستعملوا الجمع، وإلا كانوا العيالات اللي كيهضروا او لو فيمينا فغادي نزيدوا لها ان او بلس لو اس كيف ما كتشوفوا. وكذلك القاعده كتنطبق على المخاطب يعني الجمع المخاطب vous êtes entrés نفس الشيء، او لا الغائب الجماعه الغائبه il و elle نفس الشيء. فنرجعوا للمقارونيه، ندير لها رشيشه ديال الملحه ورشيشه ديال الابزار، ومن بعد غادي نضيف عليها لا بيشاميل ونخلط كلشي. ممكن مثلا نزيدو خضيره فلفله خضراء، ممكن لي مايس، ممكن الطريفات ديال مطيشه، ممكن اي حاجه واحده اخرى. فهاد الطبق هذا كيجي بنين، وطبيعه الحال الوليدات كتعجبهم المعجنات. ونكملوا لا كونجيغيزون ديالنا والقلي ديال الطريفات. نتوما تشوفوا الشرائح ديال بيبي. غادي نمشيو بلو فيرب نيتر. جو سوي ني، tu es né, il, elle est né, nous sommes nés, vous êtes nés, ils sont nés. شويه ديال الطحين. نشوفوا فعل اخر غادي نقولوا مثلا فعل tomber. Je suis tombé, tu es tombé, il est tombé, nous sommes tombés, vous êtes tombés, ils sont tombés. فعل آخر sortir. Je suis sorti, tu es sorti, il, elle est sorti, nous sommes sortis, vous êtes sortis, et il, elle ديال الجمع بلوريال sont sortis. وغادي نمشيو بحال هكذايا. Le passé composé est relativement simple في la conjugaison ديالو. Ce qui est compliqué c'est ce qui est à venir. ولكن الا ضبطتوا هاد القاعده هذه ديال الافعال اللي كتكونجوغا بلو فيرب اتر فغادي يسهل عليكم الشيء الاخر. جمعوا الجقل الاخرى كامله وكونجوغوها بلو فيرب افوار. ابار كيف ما قلت لكم كلكو زيكسيبسيون، كاينين 7 ديال الافعال 8 ديال الافعال اللي كيتكونجيغاو باتر اي افوار اشاك فوا كيولي عندهم معنى. كاين اكسبسيون وحده وكاين فعل واحد كيتكونجيغا بلو فيرب اتر بلوكسيليير اتر اي افوار، هو لو فيرب ديموري. مي هذا عنده واحد المساله خاصه اخرى غادي نشوفوها من بعد، كيتسمى ان فيرب ترانزيتيف. فوالا هادشي اللي كاين. intransitif plutôt, pardon. Intransitif, c'est un verbe intransitif. Les verbes transitifs هما الافعال اللي كتكون موراهم ان سي او دي، ان كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت. نديروهم على المتوسطه، ما نقللولهمش العافيه بزاف باش ما يشربوش الزيت بزاف. شايفين ماما خاصك اودي. ونتلاقاو بلاتي. Et c'est tout pour aujourd'hui. شفنا بعض الاسرار المتعلقه بالاكسيليير اتر اللي مهمين اللي قلال وخصنا نركزوا عليهم. اما ما تبقى لي زيكسيبسيون بحال لي فيرب اللي كيتكونجوغاو او ميم طون بالاكسيليير اتر افوار دي نشوفهم في لا فيديو الجاي، وكذلك لي فيرب برونومينو او اللي كيبداو بسو غادي نشوفهم ان شاء الله في الحلقه القادمه. وتبقوا على خير، في الف صحه وهنا. شكرا للتتبع ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله.